انا بعمل حاجه كده وقولوا لي دي صح ولا غلط. يعني انا كل شهر بروح جايبه بي دروب فيتامين دي بتاع الاطفال اللي هو كنا بنديلهم واحنا صغيرين، النقط دي، وباخد الازازه على بق واحد. يعني ما اعرفش، ما احبش اخد تابلت، وبقول ممكن ده يكون الافكت بتاعه كويس ويخلي جسمي ياخد نسبه الفيتامينز دي اللي هو محتاجها. ولا مبدئيا طعمها حلو ومسكره، مفيهاش اي حاجه. لو تفتكروا ده اللي كنا بنجيبه للاطفال وهم صغيرين وبنديلهم نقط. انا بقى كل شهر بفتكر كده اروح جايبه ازازه مقربعه دي. فيها مشكله، يعني بتحس الافكت بتاعها مش هتبقى فيها مشكله ان شاء الله، بس هل الافكت بتاعها كويس اسمه الدنيا تمام، ولا انا ولا بيعمل اي حاجه ملوش اي افكت. اكيد معانا بقى دكاتره هيقولوا لنا، او في ناس برضو مش دكاتره بس مثلا عارفين القصه دي بتعمل حاجه ولا ما بتعملش. فيدونا بقى يا جماعه افادكم الله.